الحمد لله يا ربي، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على هاد الكأس super coupe اللي ما جاتش بالساهل. المقابلة كانت جد صعبة امام زعيم افريقيا الاهلي المصري، فريق كبير. الحمد لله، الحمد لله، علمنا، طبقنا تعليمات المدرب وين كنا présents في ال terrain وطبقنا كل تعليمات المدرب. هذه المقابلة ان شاء الله نهدوا هذا الكاس لكل الانصار الذين حضروا معنا وكل الشعب الجزائري وبالخاصه عائلة اتحاد العاصمه، وهذا الفوز نهديه الاخ الصغير بلال بوسلي وكل عائلتي. الحمد لله يا ربي، ربي وفقنا وكانت هذا الكاس لينا malgré امنا بها، وهدايا ثاني فضل يعود كامل طاقم فني، طاقم طبي، كامل les supporters، يعطيهم الصحة اللي جاو معنا هنايا، وان شاء الله نكملوا في هذا la bonne voie ان شاء الله. 3 mois, oui, exactement. Hein. C'est la plus belle chose de ma vie. اليوم راني فرحان. عشناها. اسمع، surtout كي زاد لهم 10 minutes. قريب. Eh ben واش نقول لهم؟ Eh ben voilà، جبنا لكم la super coupe، جبنا لكم déjà la coupe d'Afrique، زدنا لكم la super coupe. Voilà, j'espère que vous serez heureux. Voilà.